السلام عليكم ومرحبا بكم معايا. نبداو بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. اليوم باذن الله كما قلت لكم راني شوية régime، donc اليوم حبيت ندير un gratin تاع le brocoli بالبطاطا. ما حبيتش ندير le brocoli وحده، ماذا بيا نزيد له شوية بطاطا باش يعني شوفوا الفوائد اللي في البروكولي. انا والله ما كنت نعرفها، mais كي قريت عليها فوائد كبيرة كبيرة كبيره، يعني vraiment الذات تاعنا يستحق يعني كيما يقولوا un aliment كيما le brocoli. هاد le gratin واش لازمني؟ le brocoli bien sûr راني قطعته ونقيتو، عندي البطاطا درتها شرائح، حبيتو ديروها مكعبات، حبيتو ديروها شرائح bien sûr. ولازمنا ندير une béchamel. هنا عندي الجبن هذاك le carré le régime، زبده، حليب والفارينه bien sûr باش نديرو une béchamel. نبدا واش ندير؟ نفور قبل le brocoli تاعي. البطاطا par contre راح نغليها، ها هي هنا نديرها هنايا، ندير لها شوية تاع الملح. نتوما ديروا اللي تاكل فلفل اسود ولا ابيض واش عليه ديروا. voilà ندير لها شوية تاع الملح ونديرها تغلي. voilà نديرها تغلي بالخف. بسم الله. المهم راهي سخونة، ديروها في حاجة يعني متسعه هكذايا باش ما تتكسرلكمش، تقعد مليحة quand même. voilà دوكا نديرها directement تغلي le temps كيفور لي le brocoli تاعي. هنا راح ندير زوج مغارف معمرين تاع الفارينه باش نوجدو la béchamel تاعنا. voilà زوج مغارف مع نديرو معاها طريف تاع الزبدة، تقدروا تروحوا حتى ل 50 غرام تاع الزبدة. voilà ندير هاد الدوب دوكا فوق الفرنو. voilà فرينه كامل ذوبتها. دوك نبدا ندير شوية الحليب de toute. بسم الله نبداو غير بشوية. de toute façon راكو كامل تعرفوا. la prochaine fois ان شاء الله الا كتب ربي ندير لكم la crème au fromage. شوفوا سهلة بالبزاف وكل شيء تاع اللي ديروه بها le gratin ولا ديروا les quiches ولا تجيكم هايلة، تجيكم هايلة وبنينه وتجي خفيفة بالبزاف. la prochaine fois ان شاء الله la prochaine recette نديرو ب la crème au fromage، كريمة الجبن نديروها حنا في الدار ونديرو نخدمو بها. دوكا نزيد لها الحليب حتى القوام اللي نسحقها. voilà ونردها فوق الفرن. شوفوا la crème تاعي جاتني هايلة. دوك ندير لها شوية تاع الملح. اللي حاب يدير لها la noix muscade يعني جوز الطيب يقدر يدير لها جوز الطيب، انا ما نديرلهاش، ندير الا شوية تاع الملح ونزيد لها هذاك le régime اللي عندي هذا. هذا راهو ريجيم، ما عندكمش ما كلاش ديروه، ماشي مشروط. عندكم pot yaourt nature ديروا pot yaourt nature هكذا. voilà كما يقولوا ما تجيب لها الا بنه. هذه هي. دوك ندير لها شوية ملح ونخليها تبرد. هنا في le plat نفرغ شوية تاع la béchamel. ندير le brocoli هو اللي نديرو من تحت. سامحوني عن بالي كنت نصور كي حط البروكولي ولا غير صبت روحي ما صورتهاش، c'est pas grave. البروكولي راني درتو من تحت وهنا ندير la béchamel تاعي كامل. حبيتو ديروا البطاطا من الفوق من تحت والبروكولي من الفوق، انا درتو من تحت بالعني باش الدراري يحبوا البطاطا اكثر من البروكولي. donc ما على بالي عم بالي كنت نصور، finalement ما كنتش نصور. voilà شوفوا هذا ان شاء الله باذن الله درتو العشاء. الفطور درت شخشوخه ماشي ليا، للدراري هما اللي تشهاوها ما نكذبش عليكم، mais انا. ناكل غير حاجة خفيفه، وهذا درتو العشاء اذا كتب ربي. Voilà، دراري تشهاو شخشوخه درتها لهم، ولا غير نقول لكم من الفجر وانا قاعده. ربي يقدرنا ان شاء الله على وليداتنا وخلاص، هذا ما كان. ما نكذبش عليكم، فيا طبيعة كي تشهى ولادي حاجة ما نقدرش نخليها لهم في خاطرهم، والله même نكون عيانه لازم نديرها. هذه هي، هاو le gratin تاعنا. دوكا واش ندير؟ نغابيلو الفرماج من فوق. ال four تاعي راهو يسخن bien sûr، دوك نغابيلها. شوفوا هاد الفرماج نشريه ديما عند لونالي، يقول لك باللي c'est les فيه les trois fromages، صح il est très très bon، يعني البنه هايله. Voilà، نتوما واش عندكم فرماج ديرو. La prochaine fois الا كتب ربي طلبوني البنات في المشقوقه، الا كتب ربي، كتب ربي la prochaine recette ان شاء الله نديرو المشقوقه. ويعطيكم الصحه، بارك الله فيكم على les commentaires، والله يعطيكم الصحه. نحب نقراهم و يموتيفيوني بزاف. واش نقول لكم بارك الله فيكم، وان شاء الله هاد la chaîne تطلع ما نقولش انا تروح العالمية بزاف العالميه، mais المهم تطلع ان شاء الله والناس يكونوا يستفادوا منها. شوفوا يعني une chaîne، ما نكذبش عليكم، انا عندي la chaîne يوتيوب بيجيب لي ربي كلي نحب نكون كلي راني في المدرسة كما كنت نقري زمان. ماذا بيا نعطي les astuces، ماذا بيا نعلم البنات، ماذا بيا اللي ما يعرفوش يتعلموا كلي راهم في المدرسه. المدرسة كما يقولوا في بيوتهم، يعني à domicile. هذه هي le but تاعي تاع la chaîne. بربي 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 ان شاء الله باش البنات يتعلموا. الكبارات على بالي الله يبارك عليهم، راني على البنات الصغار اللي غير كيما تزوجوا. والله صدقوني خرجت نشري صافي عندي واحد 10 ايام، جلست على واحد المسيد هنا قدام يما، حبستني وحده كان دايرة الجلباب والنقاب، ما والله ما شفت وجهها، كون زيد تلاقى بها والله ما نعرفها. قالت يا مدام دلهم واش راكي؟ قلت لها الحمد لله. قالت لي صدقيني يا مدام دلهم، شوفي غير كي تزوجت حاجة ما نعرف نديرها. قالت لي وشوفي مولا بيتي غير يجيب لي الحاجه، يقول لي زعما ديري لي هذه دواره ولا دولمه ولا، قالت لي ما نقول لا ما نعرف. قالت لي والله ما كنت نعرف نطيب. قالت لي نروح قباله la chaîne لا التليفون فما recette تاع مدام دلهم. قالت لي والله غير اللي نديرها ننجح فيها واللي نديرها تعجبو. بارك الله فيك وراهي في ميزان الحسنات. قلت لها بنتي ان شاء الله انا كي يشدني واحد يقول لي هكذا الدنيا وما فيها. هذه هي العالميه، والله كما يقولوا العالميه، العالمية انا عندي هذه هي العالميه، كي يكون الناس ما راضيين وفرحانين ومتعلمين، الدنيا وما فيها. هذه هي. Donc دوك نكمل الفرماج كامل تاعي نغابيها وندخلها في ال four. Le gratin تاعي تاع البطاطا والبروكولي راهو واجد. شوفوا انا علاش مقبله عن بالي كنت نسجل كي حطيت البروكولي وانا ما سجلت، parce que وليدي كي دخل حبيت نكاموفليه، parce que لو كان يعرفوا البروكولي فيه والله ما ياكلوه. علاه درتو من التحت وكاموفليتو بالبطاطا من الفوق. صافي انا عم بالي كنت عبصت على la vidéo راحت لي، وهو كان واقف هنا معايا في الكوزينه. المهم بروكولي ساهل او يتباع partout، un gratin عادي ساهل بنين ان شاء الله. ما تنساوناش بال j'aime، abonner وفعلوا الجرس. هذه الوصفة ساهله كما يقولوا بسيطه، من ابسط الوصفات ولا من ابسط les gratins. هذه هي الوصفة تاعي تاع اليوم، نتلاقاو في وصفات اخرى باذن الله. ما عليا غير نقول لكم في امان الله وحفظه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.